في نصرة الحق. الإمام يريد أنصار. أمير المؤمنين عليه السلام جلس في البيت 24-25 سنة. ليش حكم؟ لماذا حكم؟ الحكمة الإلهية والإرادة الإلهية نفسها. الفرق الأنصار، لولا حضور الحاضر وقيام الحجة بوجود الناصر. ولهذا أكرر سبب بقاء الإمام الكاظم في السجن 7 سنوات أن الناس انشغلت بطقوسها وحفظ قرآنها وصلاتها وشعائرها وعبادتها، وحسينها في السجن. هذا هو السبب. ما كان اكو أنصار، كان اكو ناس محبين، كان اكو ناس مصلين، كان اكو ناس مثلا أهل طقوس وقرآن، وربما عند قافلة إلى الحج. أنصار ما كان اكو. المفردة هنا الإمام غائب ليس بسبب قلة العذران، بسبب شعائر، قلة شعائر، قلة طقوس. الصلاة والمساجد ما شاء الله لم يظهر إمام زماننا. ما هو السبب؟ الأنصار. طبعا الأنصار بالمعنى الحقيقي الذي يتناسب مع هكذا ثورة. لكل مقام مقال. النصرة في زمن الإمام للثورة العالمية تحتاج إلى معرفة أكثر، تضحية أكثر، نصرة أكثر، وهكذا. لا يمكن، أكرر وللشباب هذا المثل أكرره، لا يمكن لفريق، اسمعوني جيدا أيها الشباب الأحبة، ولمن يسمع هذا الصوت فكروا، لا يمكن لفريق أن يصل إلى نهائي كأس العالم دون التصفيات. التصفيات هو الانتظار، هو الاستعداد. عملية الاستعداد ليست الاكتفاء بالتفرج على الأحداث كما يفعل البعض. العلامات، ظهر السفياني، ظهر اليماني، عمي ما تفيد. يظهر ما يظهر يصير بداء، مو شغلي. الأصل الاستعداد. ولهذا الاستعداد لظهور الإمام والتمهيد ليس الاكتفاء بمراقبة العلامات أو متابعة الأخبار والأحداث، إنما الحضور الأحداث. كربلاء تشهد على ذلك. عاطفتك تجاه كربلاء 61 للهجرة ما توكل خبز إلا الحضور على أرض كربلاء يوم 10 وبالسيف. 3 أمور: يلا يصير أصحاب الحسين، يلا يصير واحد من أصحاب الحسين. كذلك مع المهدي، الزمان، المكان، الكيفية. البعض يخطئ بالزمان، البعض يخطئ بالمكان، البعض يخطئ بالكيفية. الإمام يريد أنصار مطيعين مجربين. اینجا مرکز مقاومت است.